بحبها كتير وكتير خايف صارحها بحبي، خايف من ردها ومن جوابها يجرح لي قلبي. كنت كل ما أشوفها نحكي كتير، نضل عم نحكي لوقت تروح، بس مو بتمنا، بنظرات عيوننا. عيوننا عم تحكي وتمنا عاجز انه يحكي كلمة. وبيوم شفتها جاي من بعيد، جاي ومتجهة لعندي. معقول جاي لعندي؟ طب أنا شو قلها؟ طب هي شو رح تقلي؟ وصلت لعندي، وقفت قدامي، عيونها بعيوني، قربت علي، عم حس بنفسها، همست بإذني: أنا بحبك، أنت بتحبني؟ بحبك ايه ودخلك يا ربي تحميلي اياه، انا معاها. بحبك ايه ودخلك يا ربي تحميلي اياه، انا معاها، وشو ما صار عليها انا قد.